السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ الله يسعدكم يسعدنا ويرزقكم يرزقنا ويعافيكم يعافينا، قولوا امين. هلا رجعت لكم حلقة جديدة وفيديو جديد على شغلة كثير طيبة وسهلة كثير وما بدها كثير من الوقت. هي عبارة عن الكعك تاع بلاد الشام اللي فيه له سمسم وله دبس. هنبدأ على بركة الله، قولوا بسم الله وصلوا على النبي. فبدنا المقادير: 4 كاسات ونص طحين، بدكم معلقتين كبار سكر، معلقة كبيرة خميرة، معلقتين صغار ملح، معلقة صغيرة بيكنج باودر. مع هالشي بدكم كاس ونص حليب كامل الدسم. هدول نخلطهم مع بعضهم ونساوي العجينة. بعد هيك مشان نلكها قبل ما نحطها بالفرن بدنا سمسم وبدنا دبس عنب، هذا بنخلطهم مع بعضهم وشوية مي كمان برجيكم شلون مشان نلف فيها الكعكات قبل ما نحطهم بالفرن. مشان اعطيها الطراوة انا شفتهم شلون بيساووا خبز باليابان، فهذا الخبز باليابان كثير طري ناعم جواته، بسموه شوكو بان حتى يتغلبوا على مشكلة السوائل بالعجينة، مشان ما تكون العجينة كثير هيك بتلزق وما تقدر تتحكموا فيها منيح. شو عملوا؟ انه اخترعوا وصفة انه يحطوا بكمية قليلة من الطحين اكبر كمية ممكن من المي مع بعض، بيحطوها بالمايكرويف او مي مغلية بيخلطوها مع شوية طحين، بيحطوها بالبراد شوي، بعدين بيحطوها للعجينة مشان العجينة تاخذ اكثر ما يمكن من المي او من السوائل، مشان البخار اللي جواتها يخليها هيك طريه. نبدا هلا بايش؟ مي مغليه بنحطها 3 معالق طحين وبنحركها حتى تصير معجونه. بعدين بنغطيهم نحط البراد شوي قبل ما نحطها بعجينه الخبز. هلا بوشنا على البراد بهي. الوقت هذا بخلطهم مع بعضهم هلا هدول المكونات الجافه. بنضيف الحليبات، هن دافين كاس ونص، وبنعجن ل8 دقائق لحتى تصير مطاطيه، برجيكم اياها. ونضيف كمان الخلطه اللي ساويتها قبل هلا تبع 3 معالق طحين، مثل ما شايفين صارت مطاطيه ولا احلى منها، ما عم تلزق على الجوانب. هلا هي دقيقه ثانيه نطفي عليها ونضخها شويه زيت ونخليها ترتفع شي ساعه زمان او ساعتين. بينما عم نستنى العجينه تتخمر وترتفع، طلعت لبرا عجنانه ولقينا هالبطيخه. هي بطيخ صغير يعني بس لشخص واحد. فهلا قطفنا لكم اياها مشان ندوقها. يلا قول على بسم الله. يلا حنشوف هلا شو حظنا. بسم الله الرحمن الرحيم. نطلع فيها. يا سلام، ليك عم تشرشر مي. واو سامعين؟ كلمه مليانه مي. شوفوا ما احلاها. اللهم صل على النبي. هلا هي بنقسمها وبناكلها. ما عم نستنى ايش؟ العجينه تبع الكعك تتخمر. تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. شو شلون؟ ما احلاها طلعت نفشت. عندي ميزان هون وعندي القطاعه، بنزتها على سطح فيه طحين، نفرد الطحينات وننزلها عليها. شايفين ما احلاها؟ اللهم صل على النبي. هلا بنشطها على بعضها وبنمطها مثل ما دائما بنحكي بنساوي مثل الطابه. وهلا بنزينها عشان نقطعها ل6 قطع، وزنها تقريبا 1200. بنقسمها نص، بعدين 3 قطع كل وحده، وهدول بندورهم هيك حتى نساويهم مثل الطابات. وغطيتهم لشي ربع ساعة، خليهم هيك يطروا شوية. شو بساوي بالسمسم اللي حطيت له دبس عنب وشوية مي وحركتهم، شايفين شلون؟ بعدين بحطهم بالفرن على 425 فرنهايت بحوالي 15 دقيقة لحتى يصيروا غامقين. بنساوي الآتي: ساويها هيك، حط عندي هي، بعمل فراغ بالنص، شايفين شلون؟ بعدين برخيها هيك وبنطها بشدة العجينة لحتى تصير قرص. كمان هي أسهل كمان، شايفين شلون؟ تعمل هيك وتعمل هيك لحتى ترخي. شايفين؟ اللهم صل على النبي. هي كمان طريقة أسهل بكتير. وهي بساويها هلا كمان خبزة نحطها جوات الفرن. هاي اختراعات او مالك، لا تقول لحدا عنهم. هيك خلصت. هلا هي كمان بنغطيها لشي 10 دقايق قبل ما نلكها بالدبس
والسمسم. آخر وحدة نسوي نفس الشي بالنص، رمناها هاي، وهلا هاي نرخيها. شايفين؟ خلصت. نسوي هلا البقانين، شايفين شو محلاهم؟ طرايا صاروا. هلا بنلكن بالدبس مع السمسم، نحطهم، نسوي هدول كمان نفس الشي. هدول على البيعة هدول نعطيهم مع الكعكات على البيعة. وهلا هاد كمان نفس الشي، بنرخيه شوي، بنلكه، بنخليه يرتخى شوي لحاله أو نحطه بالفرن. طلعناهم للفرن، المعدل تقريبا 15 دقيقة. طلعوا عليهم، هدول مو محروقين وإنما لأنه من الدبس اللي عليهم. شايفين شلون؟ هلا هدول إذا هلا طلعتهم من الفرن ححطهم على هاي المشبكة حتى يبردوا شوي. هي إخواتهم، هذا برد. شايفين شلون؟ هلا بقطع لكم إياه برجيكم شلون بيطلع صوته وطعمته. أنا بقول لكم عليها. اسمعوا الله صل على النبي. شايفين؟ هيك هاي شقفة هون. شايفين ما أحلاه؟ شوفوا العجينة تبعه شلون طرية مثل الاسفنج. شايفين شلون؟ طعمته لذيذة. وبنتي عم تستناني عشان بدها تاكل منه، نطف قلبها بدها اياه بسرعة. حطعميها تذوقوا منها هلا. تفضلي قولي بسم الله. شيء طيب جدا، ان شاء الله تجربوه بيتكم يعجبكم. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. وهي الصغيرة تركن عليها كمان ما احلاها. شوفوا ياخذ عال. شايفين؟ اوريجينال. بتاكل مع الجبنة، بتاكل مع زيت زعتر، بتاكل مع الدبس، يعني شو ما بدكم، لبنة، شو ما بدكم بتاكل معه. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب.